بسم الله بدينا وعلى النبي صلينا وبالكلام الحلو تحبينا. جيتكم اليوم ب une nouvelle vidéo هي مشترياتي لشهر رمضان الجزء الاول. وكما تعرفوا حباباتي حتى دار ما تبنات بين ليلة ونهار، راني عادة جديدة فيها وبديتها من الصفر. ماذا بيا نلقى خالاتي وخواتاتي يدعموني وينصحوني، وكما نعطيهم افكار ندي من عندهم افكار ونكونوا عائلة صغيرة. ولما لا درت في la page فيديو صغير، لكن مازال ما لقيتش منه تفاعل، لكن غادي ندير فيديو للجزء الاول من الاواني، ندير فيديو كبير للجزء الاول من الاواني، لكن ما قدنيش الوقت باش ندير فيديو كامل فيه كاع الماعين. سما غادي ندير تاني الجزء الثاني فيه. الا لقينا تفاعل نتلاقاو في الجزء الثاني باذن الله. مشاهده ممتعة حبيباتي.